لك يقولون باكر لما نموت بالبرزخ يجي الصوت. شنو هذا الصوت؟ بس الشيعي ينام ترنم ببلاش. لعد نحن تشاوين نروح خوات القحة مناويم غير شي بشتونا هسه. باكر لما نموت بس الشيط يفوت يابا. لعد نحن وين نروح خوات القحة مناويم. خرب روحك محمد الصدر، ايش سويت بالعراق؟ لهذا المقرد الصدر الخبل ابن الخبل غير يطلع هسه يوضح عن آية الله سكسكاني يابا. موتوا يابا موتوا. لعد ايش قد تطلع تبياته؟